يلا صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أيها الحفل الكريم، أبارك لكم ولادة الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف. أحبك يا أبو صالح حب على الفطرة. الله الله الله، هاي بنتي هاي بنتي. أحبك يا أبو صالح حب على الفطرة، أو غيرك يا شخص يستاهل انتظر. البياض اللي بيك أبيض حتى من النور، مثل جمار نخلة ولافة بغترة، بكثر ما بالشمس ينتظرك ومشتاق، بكثر ما بالشمس ينتظرك ومشتاق. شيبة راس ابوي تحولت حمرا، بكثر ما بالشمس ينتظرك ومشتاق. شيبة راس ابوي تحولت حمرا، بكثر ما بنتي لزمت بيدها الوردات، شفت وردة بايديها الناعمة مخضرة، بكثر ما بنتي لزمت بيدها الوردات، شفت وردة بايديها الناعمة مخضرة، بكثر ما أمه تنطر جيتك على الباب، بقت عالشيلة تلمع نجمة القمر. الشجر يصبح حطب لو انت ما موجود، الشجر يصبح حطب لو انت ما موجود. طلع ماخذ خضار عيونك الخضرة، انت اول شخص ما شافتك العين، انت اول شخص ما شافتك العين، بس نخاف ربه بشدته بحضره. جفك جف عنه من الصور مرات، يطلع خمس قام ويشبع الفقرة، يا حار وحيل تشبه عمك العباس، يا حار وحيل تشبه عمك العباس. اذا شميتك اشتم هيبته وعطره، احس يا مهد زورك لو زرت عباس، والقى العطر مالك دارس الحمرة. يا سيف العدالة الماكو منك سيف، اللي يعين وياك راسه على السما تشمره، الباطل ما قدر قدامك يجر سيف، شلون النفس ماله الريق يجره. تظهر ليمة انت بسيفك الغدار، او تاخذ ثار عصرة فاطمة الزهرة. صلوا على محمد وآله.